كل شيء سمعت اغاني بالعراق، كل الاغاني اللي تخطر على بالك سمعتها. اللي يريد يصير عاشق، واللي يريد يصير نجم ويحكي عن نفسه انه هو المطرب الاول، واللي يريد يصير اي شيء، يعني ماكو هذا يتمنى بالاغنيه يغنيها. يعني هذا يقول اتمنى تكونين حبيبتي، هذا يقول كل شيء يتمنون بالاغاني، تمام؟ هذا يتمنى يريد يسافر بالاغاني، بيها قصص هوايه. اول مرة اسمع اغنية هي حلوه، بس ما ادري ليش المطرب يتمنى يصير مطي. خلينا نسمعها انا وياك، يجوز بيها سوء فهم الاغنيه، تمام؟ خلينا نسمع المطرب شي يريد. اشوكت اكبر واصير مطي واحرن على الناس والعب لعب بالفلوس. ويحرن على الناس. وصير امر بكيفي والعب لعب الداس، وقبالي كومة اكل والناس جوع وفلاس، تبريد في وهوى والعالم تدق عالراس. لا مستحيل، لا يرقص له. بعدين كبر ايه وصار ايه ثم قال إيه. كنت احلم اصير اني مطي وبيد الزم الكاك.